Bon, دوزو بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لي ستوك. هنا اول حاجه خصنا نديرو واحد الفرق. خصنا نفهمو مزيان واحد شويه ستوك. هاد نورمالمون لا ريغولاريزاسيون دي ستوك راه درس بوحدو، غير هو فاش كيعطيو لكم في الوطني راه كيعطيو لكم لي بروفيزيون. ما علينا حنا نشرحو دغيا دغيا. هنا حطينا عندنا دو زاني، عندنا لاني 2018 نقدروا نسميوها ان موان 1، وعندنا لاني 2019 اللي هي لاني ان. يعني 2019 ان كتعني هي هاد العام، و 2018 هي العام اللي فات. واخا حنا دابا غادي ندويو كاننا العام اللي فات، ياك حنا دابا في العام اللي فات. انا دابا في 2018، خلي هادشي حتى من بعد. خلينا حنا هنا، انا في لو 31 12 2018. انا دابا فاش في لو 31 12 2018. واخا مشيت حسبت الستوك ديالي ديال لونتربريز، مشيت حسبت الستوك اللي عندي تماك، لقيت راسي عندي 100000 درهم ديال الستوك. هاد 100000 درهم ديال الستوك اشنو خاصني ندير ليها؟ خاصني نكونطابيليزيها. هاد الستوك هذا شنو كنسميوه؟ كيتسمى ستوك فينال. علاش؟ حيت هو لو ستوك ديال لا فين داني. يعني فاش كنسالي العام كنحسب الستوك ديالي باش يدخل حتى هو للبيلون، باش فاش ندفع عليه البيلون الدوله نبين لهم راه انني عندي واحد ستوك، حتى داك هو راه ستوك راه داخل في لا ريشيس ديال لونتربريز. فهاديك اللقطه بالضبط. يعني الا خصني نكونطابيليزي هاد ستوك كيتسمى ستوك فينال. كيفاش كندير؟ خصني نديرو في الجورنال. اشنو كندير؟ في الديبي كنحط ستوك اللي هو 31 شي حاجه على حسب. يعني اذا كانت مثلا مارشونديز كنديرو 3111 مارشونديز، كانت برودوي فيني كنديرو 3151 برودوي فيني، وبقات غادا. هنا كنديرو ستوك، يعني داك النوع على حسب النوع ديال الستوك اللي عندي. وهنا شنو كنحطو لا فالور ديال داك ستوك، يعني هي 100000. في الكريدي اشنو كندير؟ في الكريدي كنديرو ثلاثه ما بيناش مزيان. في الكريدي كنديرو الكونت ديال لا فارياسيون. هذاك الكونت ديال الفارياسيون يا اما كيبدا ب 61 ولا كيبدا ب 71 على حسب. يعني مثلا كان ديال مارشونديز غيكون هو 6114 فارياسيون دو ستوك مارشونديز. كان برودوي فيني راه هو 71269 262 هو فارياسيون دو برودوي فيني، وبقات غادا. يعني هنا اشنو كنديرو؟ كتكون ديك الساعه لا فارياسيون دو ستوك، يعني على حسب داك ستوك اللي عندي. وكنحط فيه هنا تا هو شنو هو؟ كنحطو 100000. كنحطو 100000 درهم حيت هو ستوك اللي عندنا صافي. وهنا كنسد الجورنال ديالي وكندير كونستاتاسيون دو ستوك، كونستاتاسيون دو ستوك فينال. واخا هذا جورنال واحد، ياك. ثاني حاجه خصني نشوف واش عندي اون بروفيزيون. مثلا هنا ها عندنا بروفيزيون دو ستوك 5000 درهم. شنو هما لي بروفيزيون؟ امتى كتكون عندي بروفيزيون ستوك؟ مثلا كيقدر هو كيقول لك مثلا اكوز دو لوميديتي، ياك اون بارتي دو ستوك ا ايتي اوندوماجي. هذيك لا بارتي اللي اوندوماجات خصنا نديرو لها اون بروفيزيون حيت نقدر نخسرها. يعني شنو كندير؟ كنديرو لها اون بروفيزيون واللي خاصنا نقادو لها الجورنال ديالها. يقدر هما كيعطيو لك بورسونطاج تحسبو، يقدر يعطيو لك مونطون على حسب. وساهله الا قال لك مثلا بورسونطاج يقول لك مثلا 5%، 5% مثلا دو ستوك ايتي اوندوماجي. اشنو غدير؟ غتاخد 100000 درهم غضربها في 5%، غتعطيك 5000 درهم هي اللي غادي نديرو لها الجورنال. دائما لي بروفيزيون فاش كنبغيو نصوبوهم راه كنديرو في الديبي دوطاسيون وفي الكريدي لا بروفيزيون. هنا راه بروفيزيون ديال ستوك دائما كتكون عندنا في الديبي 61 96 اللي هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون. علاش؟ حيت ستوك راه كاين في لاكتيف سيركولون. وفي الكريدي كيكون عندنا 3 9 1 على حسب ديك الساعه اشنو عندنا. مثلا الا كانت مارشونديز راه تكون 3 9 1 1، الا كانت برودوي فيني راه 3 9 1 5 1، وبقات غادا. كتزاد غير هذيك 9 من ورا 3، يعني ما بين 3 والواحد كتزاد ديك 9 باش تعطينا ديك الساعه لا بروفيزيون. يعني هنا غتكون عندنا بروفيزيون، غتكون عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ستوك على حسب اش من ستوك عندي. انا ميمكنش ليا نكتب لهم بروفيزيون بور ديبريسيون دو ستوك، لا خصني اما ندير بروفيزيون بور ديبريسيون دو مارشونديز ولا بروفيزيون بور ديبريسيون دو ماتيير بروميير ولا شي حاجه هكا. الوغ هنا كنديرو الجورنال كنسدو وكنديرو هنايا نقدروا نديرو غير كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون دو ستوك فينال. وفي المونطون كنحطو لا بروفيزيون اللي عندي اللي هو 5000 درهم 5000 درهم.
واخا انا نعاودو نشرحو واحد شويه عاوتاني. قلنا انا فاش في 31/12/2018 مشيت حسبت ستوك ديالي، لقيت لا فالور ديالو 100000 درهم، لقيت واحد البارتي منو ساويه 5000 درهم خاسره ولا شي حاجه، يعني نقدر نبيعها نقدر ما نبيعهاش، الوغ خاصني ندير لها بروفيزيون. درنا لا كونستاتاسيون دي ستوك فينال اللي هي 100000، درنا لا بروفيزيون اللي هي 5000، سالينا العام. اون فوا سال العام ديك الساعه كندوزو العام اللي من وراه، يعني الغد ليه صافي حنا سدينا المحاس ديال الشركه العيبات، رجعنا للدار الغد ليه مشينا نخدمو راه لو 1 2019. واخا نورمالمون كنخدمو حتى لو 2، ولكن حنا ما علينا، حنا لي طرافو كيبداو في لو 1 2019. هاد لو 1 2019 خصنا نديرو شي لعيبات اللي اول حاجه خاصك ديرها قبل ما تبدا الخدمه. يعني شي حوايج كنديرو البيلون دوفيرتور، كنديرو حتى لوفيرتور ديال الجورنال وبزاف الحوايج كنديروهم امتى فاش في لو 1 باش هما اللي غادي نبداو بهم الخدمه. منهم اول حاجه كدار هي لانولاسيون دو ستوك انيسيال. نشرحو كيفاش. دابا انا في لو 31/12/2018 لقيت عندي 100000 درهم ديال السلعه، سديت مشيت للدار رجعت عاودت حليت، راه غادي نلقى نفس هاد المونطون، غادي نلقى نفس 100000 درهم ديال السلعه باقا عندي نفسها. يعني الستوك اللي كملت به في 2018 راه هو اللي غادي نبدا به في 2019. غير هو شنو درنا هنا، كنا درناه في البيلون ودرنا الفارياسيون في الكريدي وهذا، علاش؟ باش غير نديكلاريو هذاك راه ان داك ستوك راه واحد البارتي من لونتربريز. ولكن فاش غادي ندير لو هاد لابارتي هادي واش غادا تبقى ديما في لونتربريز؟ لا، راه غتباع وغيجي ستوك واحد اخر وغيتباع وغيجي ستوك واحد اخر وغيتباع حتى الاخر ديال العام. عاد غادي نعاود نحسب عاوتاني الستوك اللي عندي. يعني شنو كندير؟ خاصني انولي هاد الجورنال اللي درت باش ناخذ هاد السلعه نخدم بها. يعني هاد ستوك فينال ديال لو 31/12/2018 غادي يولي هو ستوك انيسيال ديال لو 1 2019. يعني ها هو هذا كان ستوك فينال، غيولي دابا ستوك انيسيال هو 100,000 درهم. هذا هو ستوك انيسيال. علاش؟ حيت العام اللي فات كان ستوك فينال كملت به العام، سميتو ستوك فينال حيت في لا فان ديكزارسيس كملت به العام. اما هذا ستوك انيسيال حيت في الديبي ديكزارسيس ولا غادي نبدا به العام. واخا هنا نشوفو كيفاش كنديرو ديك لانولاسيون. لانولاسيون كنديروها بلا كونتر باساسيون ساهله، غير هذا كيطلع كيولي في الديبي وهذا كيهبط كيولي في كريدي. يعني هنا غادي تكون عندنا لا فارياسيون، يا اما كتبدا ب 61 ولا 71. هاهي فارياسيون دو ستوك. وفي الكريدي كتكون عندي 31 شي حاجه، راه كيكون عندي هذاك ستوك. وهنا كنانوليوه باش بنفس لا فالور اللي كان به ستوك فينال العام اللي فات اللي هو 100,000 درهم. هنا نورمالمون راه لا ماجوريتي دي زونتربريز راه كيديروا انولاسيون دي ستوك انيسيال امتى؟ في لو 1 ان، يعني في الاول ديال العام كيانوليو باش يبداو خدامين. قليل اللي كيانوليو هاد ستوك انيسيال حتى الاخر ديال العام، قليل بزاف كاع. يعني هو نورمالمون في الوطنيات تمشي تقلب الوطنيات كاملين من شحال هادي غادي تلقى ان دائما ستوك انيسيال كيتانولا في لو 1 ان. حنا غير باش نعرفو صافي. هنا اشنو كنديرو انولاسيون دي ستوك انيسيال. صافي انوليت داك ستوك اللي هو كان العام اللي فات فينال دابا ولا انيسيال، انوليتو في لو 1 2019. بديت كنبيع ونشري في ستوك، كنبيع ونشري خدام مع راسي ما كاين حتى شي مشكل. حتى وصلنا لو 31/12/2019. ها دابا وصلنا لفان ديكزارسيس عاوتاني ديال 2019 ياك، راه هذيك ديال 2018 دابا فان ديكزارسيس 2019. مشيت حسبت ستوك، مشيت للديبو ديالي حسبت لقيت ان ستوك عندي 120,000 درهم. هذا هو ستوك فينال جديد، هذا هو ستوك فينال. علاش؟ حيت دابا انا في الفان ديكزارسيس 2019، يعني فاش كنحسب ديك الساعه شحال ستوك اللي عندي لقيت راه هو 120,000 درهم. هذاك هو ستوك فينال جديد. اشنو خاصني ندير ليه؟ خاصني ندير ليه لا كونستاتاسيون. خاصني نكونستاتي يعني بحال هاد داكور اللي درت لهذا. اشنو غادي نديرو؟ حتى هو 31/11 على حسب شمن ستوك 31/11 هذيك راه في مارشانديز على حسب انا شنو عندي 61 ولا 71. الفارياسيون دو ستوك، وهنا كنحطو المونطون جديد اللي هو 120,000. هنا شنو كنديرو عاوتاني؟ كنديرو نفس الديكور اللي هو كونستاتاسيون دي ستوك فينال. هنا واحد البلان شنو هو ان لي زامورتيسمون لي بروفيزيون دائما كيداروا في لو 31/12. ديما كيداروا في لو 31/12. يعني
هاد لا بروفيزيون اللي دارت في لو 31 12 2018 راه ما غادي نعاود نفكر انا في بروفيزيون لا امورتيسمون حتى لو 31 12 2019. يعني ما كنشوفش فيها في حيت كنخدمو غير في لو 31 12. واخا هنا العام اللي فات كانت عندي واحد لا بروفيزيون 5000 درهم. هاد لا بروفيزيون ديالاش؟ راه ديال هاد ستوك هذا اللي هو 100 درهم. يعني واحد البارتي من هاد ستوك هذا هو اللي كانت خسرات وكان خصنا نديرو لها بروفيزيون، وهاد السلعه صافي راه مشات راه تباعت في داك العام وشوفوا واش كونسيداوها كوم شارج ولا لا شغلهم هذاك. انا وصلت دابا لو 31 12 2019. اشنو خاصني ندير؟ خاصني انولي هاد لا بروفيزيون قديمه، خاصني انوليها باش نكونستاتيو واحد لا بروفيزيون جديده اللي هي هادي. كيفاش غادي انوليها؟ غادي نديرو لها لا كونتر باساسيون وغادي نديرو ريبريز. يعني شنو غادي نديرو؟ هنا كتكون عندنا نفس العضله، غادي نعدلوها باش غادي نعكسوها. يعني في الديبي غادي تولي عندنا 391 وكنزيدو على الارقام اللي خاصينا اللي هي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. وهنا غادي نديرو ريبريز اللي هي 7196 اللي هي ريبريز او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون. ولي المونطون اللي غنحط هما المونطون ديال البروفيزيون ديال العام اللي فات اللي هو 5000 وهنا 5000. هنا ماشي ضروري في اي امتحان تلقى عندك هاد لي جورنو كاملين، لا. هادي غير واحد اللعيبه نتفقوا عليها. انت في الوطني راه كتخدم غير هاد لاطات بوحدها. هادي وهادي راه غير شرحت لكم بها. هادي وهادي راه غير شرحت لكم بها. عمركم نتوما ما كتخدموا هادشي هذا، كتخدموا غير لو 31 12 ان. حيت في الوطني اللي كيعطيوك راكم كديروا لي طرافو دو فان ديكزارسيس اللي هما لو 31 12 ان. الوغ غير هادشي اللي هنا بوحدو اللي كديروا نتوما. هنا انوليناها، يعني غادي نديروا انولاسيون de la provision du stock initial. علاش قلنا لا انيسيال؟ حيت العام اللي فات كان فينال، ولكن هذا العام هذا راه بالنسبه لي انا راه سي ستوك انيسيال. موراها اشنو كنديرو؟ عاد كنديرو لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون جديده. اشنو كنديرو في الديبي؟ كنديرو الدوطاسيون 6196 اللي هي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسيون دو لاكتيف سيركيلون. وعاد في الكريدي شنو كنديرو على حسب اش من ستوك عندي كنديرو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو ستوك. وهنا كنديرو كونستاتاسيون عاوتاني دو لا بروفيزيون، كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون دو ستوك فينال. وبالنسبه للمونطون راه كنحطو المونطون الجديد اللي هو 10000 درهم. بون نشرحو شويه الكرون ليفر ولا بالونس ديال ستوك. غادي نشرحهم غير اون بغيف، ما غاديش نتعمقوا فيهم. غنوريكم غير كيفاش كتخرجوا نيشان. يعني ما غاديش نقول لك علاش كنديروا هاد هنا وعلاش كنديروا هاد هنا، نيشان غادي نشرحهم غير كيفاش كنخرجوهم حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله نتعمق معكم فيه. هنا اول حاجه عندنا الكرون ليفر. هاد الكرون ليفر ولا سميه اخرى لي كونت شيماتيك كيقدر يعطيك السؤال كيقول لك اونجستري مثلا ولا دريسي لي كونت شيماتيك دي ستوك و دي بروفيسيون بور دي بريسيون دو ستوك ولا شي حاجه هكا. اش كدير؟ كنرسمو لهم ديك الساعه كونت شيماتيك. هنا كنحطو نيميرو دو كونت ديالو مثلا لو 31 11 ديال المارشونديز ولا شي حاجه اخرى. هنا اول حاجه في السطر اشنو كنديرو؟ كنحطو هنا ستوك انيسيال وهنا ستوك انيسيال. كنحطوه في الديبي وفي كريدي، واحد ديال لا كونستاتاسيون دو ستوك في العام اللي فات وواحد ديال لانولاسيون ديالو. بعد ذيك ما نتعمقوش. ستوك انيسيال الا كانوا عاطينك هما ديجا ستوك انيسيال. سينو الا ما كانوش عاطينك هاد ستوك انيسيال ما كنديرهمش، كتبقى ديك الساعه خاوي. اشنو كنزيدو غير ستوك فينال في الديبي. غير ستوك فينال في الديبي، وفي الاخر خاصو يخرج لي هنايا سولد ديبيتور ايكال ستوك فينال. باش نعرفوا كيفاش كنخرجوا هاد السولد كناخذوا التوتال ديال هنا ناقص التوتال ديال هنا، وكنشوفوا الا خرجنا بوزيتيف غادي نحطو هنا، خرجنا نيجاتيف نحطو هنا. يعني دائما كنشوفوا البلاصه اللي كبيره وكنحطوا فيها المونطون في الجهه البلاصه اللي ناقصه. مثلا هنا عندي ستوك انيسيال مثلا 100000 يعني هادو راه بجوجهم راه قد غير هو هنا تزادت 120000 ديال ستوك فينال. هذا شحال باقي خاصو باش يولي قد هذا؟ حتى هو خاصه 120000. يعني هنا غادي يخرج لي سولد ديبيتال كيساوي 120000 اللي هي قدها قد ستوك فينال. هنا في الفارياسيون اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا في الديبي، هنا في الديبي كيكون عندنا ستوك انيسيال، وهنا في الكريدي كيكون عندي ستوك فينال. كيكون عندي هنا ستوك انيسيال وهنا كيكون عندي ستوك فينال. حيت في لانولاسيون كتكون الفارياسيون في الديبي وفي لا كونستاتاسيون كتكون الفارياسيون في الكريدي. هنا في السولد كنحسبو
خاصنا نحسبو، يعني كنديرو الكبير فيهم ناقص الاخر اللي خرجات كنحطوه في الجهه الاخرى. اكزومبل عندنا ستوك انيسيال هذا يساوي 100000 وستوك فينال يساوي 120000. في الكبيره ها الجهه الكبيره هي 120000 والجهه الصغيره هي 100000، يعني عندنا 120000 ناقص 100000 شحال تعطينا 20000، يعني غتخرج لنا سولد كريديتور ايكال 20000 درهم. هنا بالنسبه للستوك بروفيزيون بور ستوك اشنو كنديرو؟ هنا كنحطو بحال هاد الشكل هذا، غير هو هنا في الديبي كنديرو لا بروفيزيون ديال ستوك انيسيال، وهنا تا هو كنديرو لا بروفيزيون ديال ستوك انيسيال، او هنا كنديرو لا بروفيزيون ديال ستوك فينال. يعني كنانوليو بروفيزيون قديمه، هادي لا بروفيزيون اللي كانت كونستاتي العام اللي فات كنانوليوها وعاد كنكونستاتيو لا بروفيزيون جديده. المهم كيف قلت لك الا ما فهمتوش هادشي كيفاش، حتى الفيديو اخر ونشرح لكم هادشي منين جا. بحال كي عقلتي لي غير بحال هكا راه دائما غتخرج اي تمرين كيف ما كان. بروفيزيون ديال ستوك فينال، هنا غادي نشوفو حتى هما غادي تخرج ليا دائما كتخرج سولد كريديتور ايكال لا بروفيزيون ديال ستوك فينال. دائما هذه كتكون سولد ديبيتور وكتخرج كوا ستوك فينال، وهذه دائما كتخرج سولد كريديتور هو لا بروفيزيون ديال ستوك فينال. ما علينا، هذا تقريبا هذا هو الكون ليف. كيقدر يعطيك عاوتاني واحد الكونت شيماتيك، ومن داك الكونت شيماتيك كيقول لك صاوب لي جورنال ساهله. كتجي هنا الا لقيتي واحد جوج ديال لي مونطون معاودين نفسه معاود في الديبي وفي الكريدي، هذاك راه كتعرفهم هو لا بروفيزيون ديال ستوك انيسيال. وانا لا بروفيزيون ديال ستوك انيسيال شنو كندير لها؟ كندير لها انولاسيون، يعني غادي انوليوها كيف شفنا قبل، غنديرو لها غير انولاسيون ديال هاد لا بروفيزيون وغنديرو لا كونستاتاسيون ديال هاد البروفيزيون جديده. يعني الا كانوا هادو ارقام، الا بان لي الرقم نفسه معاود هنايا جوج المرات، راه غادي نعرف هذاك راه هو بروفيزيون قديمه خاصني ندير لها انولاسيون وكنكونستاتي لا بروفيزيون جديده. نفس الديكور هنا، الا لقيت واحد المونطون فارياسيون هنا، واحد المونطون فارياسيون هنا، هذا ما غاديش ندير فيه حيت انولي في ان الا قالوا لي هما راه لونتربريز كتانولي ستوك انيسيال حتى ل 31 12. او هاد ستوك فينال هو اللي غادي ناخذو وغادي ندير ليه لا كونستاتاسيون دي ستوك فينال. حتى هو غير رجعوا الفيديو فما غادي تبان لكم كيفاش كنديروا لها. ندوزو لا بالونس. هنا لا بالونس عندنا كيكونوا عندنا لافون انفونتير موفمون ولا بري انفونتير. هاد لافون انفونتير غير باش نتفاهموا راه هو لو ان، يعني الاول ديال العام، يعني هو داك لي طرافو اللي كنديرو قبل ما نبداو لاكتيفيتي ديال لونتربريز، داكشي اللي كنصاوبو قبل ما نبداو لاكتيفيتي ديال لونتربريز. الموفمون هو داكشي اللي كيطرا في العام كامل، داكشي اللي كيطرا في العام كامل من الاول ديال العام حتى ل 31 12. اي حاجه كنديرها كتسمى موفمون. هاد ابري انفونتير هما لي سولد. شنو هما لي سولد؟ هما هاد لي سولد اللي كيبقاو عندي هنا في الاخر. نعطيك اكزومبل، هنا في ستوك اللي كتعطي لونتربريز كتانولي ستوك انيسيال في لو 1 اللي هي كيف قلت لك لا ماجوريتي ديال لي زونتربريز كيديروا هكا. هنا كنديروا غير خط هنا خط هنا. علاش الا درنا خط هنا وخط هنا؟ حيت هنا نورمالمون كنانوليو، ها هو كنحطوا ستوك انيسيال هنا وهنا. الا حطيت نفس المونطون هنا ونفس هنا بلاش، اللهم غير نديروا ان دوك لي مونطورات انولاو وكنديروا غير خط هنايا وخط هنا. مورا كندوزو للموفمون. هذا الموفمون هذا شنو كيكون فيه؟ كتكون فيه اشنو درنا في هذاك العام، يعني حتى 31 12 هو داخل، يعني راه غادي ندوزو لهذا اللي هو ستوك فينال. اشنو درنا ليه؟ درنا ليه لا كونستاتاسيون. هذا فين كاين في الديبي. الوغ حتى هنا خصو يتحط ستوك فينال فاش في الديبي. هنا غتكون خاويه. او في لابري انفونتير غادي نشوفو السولد. عندنا سولد ديبيتور اللي هو ستوك فينال، غادي نجيو هنا السولد ديبيتور وغادي نحطو فيه تا هو ستوك فينال. موراها عندنا الفارياسيون في لافون انفونتير كتقدر تكون عندنا اشنو كتكون لانولاسيون ديال ستوك انيسيال. يعني عندنا ستوك انيسيال هنا في الديبي، حتى هنا خصنا نحطوه في الديبي، ها هو ستوك انيسيال. موراها في الموفمون اشنو كاين عندنا لا كونستاتاسيون دي ستوك فينال. كيكون عندنا ستوك فينال هنا في الكريدي. علاش؟ حيت كاين في الكريدي. بالنسبه لي زونتربريز اللي كيكونوا انولي، اللي كنانوليو داكشي حتى ل 31 12، راه هاد ستوك انيسيال كيكون هنا، وهنا تا هو كيكون واحد ستوك انيسيال. هادو اللي كيانوليو ستوك انيسيال فاش في 31 12. اما لا ماجوريتي كيانوليوها فاش في لو 1. هنا كيبقى لي السولد. هذاك السولد شنو كيكون على حسب شنو خرج لينا. مثلا هنا فاش حسبنا خرج لي 20 خرج لي سولد كريديتور، الوغ غادي نكتبها هنا، نكتب سولد كريديتور. سينو كون كان هذا هو اللي يساوي 120000 وهذا 100000 كانت غتخرج سولد ديبيتور، الوغ كان خصنا نحطوها هنا. ما علينا. هنا عندنا لا بروفيزيون دي ستوك. هنا في لافون انفونتير بطبيعة الحال ما غاديش تكون عندي والو، كتكون خاويه حيت ما كنخدمو فيها والو. هنا كتكون فيها غير
نورمالمون كتكون فيها البروفيزيون ديال ستوك انيسيال. علاش؟ حيت دابا هاد البروفيزيون هي اللي خدمنا بها العام اللي فات، يعني بويسكو كملت بها العام اللي فات خصني نبدا بها هاد العام. حيت دابا هادي هي بروفيزيون ديال ستوك انيسيال، راه هي اللي درت لا كونستاتاسيون ديالها العام اللي فات. المهم كيف قلنا ما نتعمقوش. بروفيزيون دو ستوك انيسيال كانت هنا في الكريدي، في صوت الكريديتور في لافون انفونتير خصنا نحطوها ياك. موراها كندوزو للموفمون شنو درنا جوج الحوايج. درنا انولاسيون دو لا بروفيزيون دو ستوك انيسيال ودرنا لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون دو ستوك فينال. الوغ خصنا نحطو بروفيزيون ديال ستوك انيسيال هنا ونحطو لا بروفيزيون ديال ستوك فينال. موراها هنا في السول شنو عندنا؟ السول كريديتور كيساوي بروفيزيون ديال ستوك فينال. الوغ هنا غتخرج لنا بروفيزيون ديال ستوك فينال في سول كريديتور. هذا كيقدروا بعض الخطرات يعطيوكم هاد لا بالونس، يقول لكم جبدوا منها لي زانفورماسيون ولا منها غادي ديروا الجورنال ولا شي حاجه. كتشوفوا الا عطاوك لافون انفونتير وكانت عندك ستوك انيسيال هنا الفارياسيون دو ستوك كاين المونطون في الديبي، فارياسيون دو ستوك المونطون في الديبي. الوغ هنا خاصك تعرف ان ستوك انيسيال ديجا انولي، يعني ما عندك ما دير به. هنا الا عطاوك لا بروفيزيون بو ديبريسيون ديال ستوك هنا في كريدي في لافون انفونتير، غتعرف ان هذه راه هي البروفيزيون ديال العام اللي فات. يعني شنو خاصك دير لها؟ خاصك دير لها لانولاسيون. الا عطاوك لابري انفونتير عطاوك هنا ستوك فينال، غتعرف هذا هو ستوك فينال. هنا غتعرف هذا هو البروفيزيون ديال ستوك فينال. اما هنا هذا راه شنو هي؟ دير غير لا فارياسيون، يعني الفرق ما بين هاد الفارياسيون وهاد الفارياسيون هو اللي كندير هنايا الفرق بيناتهم. الا عطاوك الموفمون صافي راه باين هذا راه ستوك فينال. هذا بروفيزيون ديال ستوك انيسيال وهذا بروفيزيون ديال ستوك فينال.